مننسى أوقات إنه الأم هي مجرد إنسان، وإنه هي كمان عم تعيش هيدي الحياة لأول مرة. منعيش مفكرين إنه من واجباتها تهتم فينا، من واجباتها كأم تحضر لنا أكل وتغسلنا وتفني حياتها كرمالنا. مننسى إنه يمكن بحياة تانية كانت فكرت بحالها أكتر، كانت عاشت مثل ما عبالها وحققت اللي بدها، كانت سافرت واشترت وبدت حالها، بس هي اختارتنا طوعا، مش لأنه واجباتها، لأنها اختارت تعيش أعظم عطاء بالدنيا، إنها تنسى حالها حتى نتذكر نحن مين. ننسى إنه هي كمان إنسان، أوقات بده وقته، أوقات لازم يبعد، لازم يرتاح، لازم ياخد نفس. مننسى لأنها ولا حتى بتحسسنا حبها بالعلن ووجعها على السكت. هيدي الأم، وهي إنسان كمان.